ها ركز، مش شرط انه ال social media تعرف. هو صار في غلط، الغلط انه ال story نزل مش من عندي، صح؟ احنا من عاداتنا وتقاليدنا وعادات كل العالم من الصح انه السر بضل بالبيت ما بطلع، ولكن طلع خلص، صار اللي صار وحصل خير عادي يعني، بس الطلعة ما كانت مني يعني. تمام. اللي الناس اللي بتبعث لي بيقولوا لي انت بتحبش ضحى. اخوان يعني انتم بتفكروا الموضوع، انتم بتفكروا الموضوع قليل عندي يعني ان انا بحبش ضحى. اخوان ضحى مستحيل اوصف لكم، مستحيل اوصف لك شو ضحى بالنسبة لميكس، مستحيل اوصف لك يا صاحبي. انا اقسم بالقران الكريم، في قران هسه بحلف عليه، ها لو في قران هسه بحلف لك على القران عشان تكون انت عبينه. والله والقران والرحمن يا ربي انك لا توفقني بحياتي او تقلبني بسيارة وتقطعني اذا كان في علي غلط 1%. بس انا برجع بقول الحمد لله رب العالمين، وبرجع بقول لكم انه اللي صار لازم ما طلع، لازم ضل بالبيت. اخوان بتعرفوش ضحى شو بالنسبة لمكس؟ والله اقسم بالله ما بتعرفوا شو بالنسبة لمكس. هاي مشاكل بيتية وبتنحل، مشاكل بيتية وبتنحل. يعني انتوا فكركم ان انا انسان مبسوط؟ انا انسان انكسرت، والله انكسر ظهري، في حمل بظهري جرافات ما بتشيله، مستحيل. انا الي بالاربع ايام اللي صارت فيها المشكلة لليوم كل نمت على بعضهم بيجي 6 7 ساعات. الناس اللي قاعد تبعث لي انت تخليت عنها، اذا ما تخلاش عنها يا الله، واقسم بالقران مستحيل اتخلى عنها. بفكر الموضوع سهل اخوان. بس انا طلعت هذا البث حلو، تستناش مني اقول لك شو السبب، تستناش مني ليش اقول لك شو القصة. مستحيل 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 من سابع المستحيلات يطلع الموضوع برا البيت، مستحيل. ولا تستنى من ضحى، ضحى ما راح تقول لك، ما راح تقول لك شو القصة، ما راح تقول لك. وانا بتمنى تمني، ها بتمنى سواء إن كان من ضحى وإن كان من المصممين وإن كان من المتابعين وإن كان من كل الدنيا، لا تنزلوا تصاميم دراما. هاي أولهم طلبتكم طلبة، ها لا تنزلوا تصاميم دراما واتركوا الموضوع إلي، الموضوع برجع إلي وإلها. شو كاتب رب العالمين بدنا نمشي عليه وبس. شكرا لكم وعفوا، هذا الموضوع اللي حبيت اطلع اوضح لكم اياه. بس بالنهاية. الله يسعدك، شكرا يا صاحبي، شكرا. والشيء الاخير اللي بدي اقول لكم اياه، تمام، انه ميكس خلص صارت المشكلة، نحمد الله ونشكره، الحمد لله على كل شيء. ان شاء الله يا رب العالمين كل شيء برجع، وبرجع بقول لكم شو كاتب رب العالمين بنمشي عليه، تمام. بس بدي اطلب منكم طلب ثاني وثالث واخير، اخوان، تصاميم دراما، ستوريات دراما لا تنزلوها، خلص تركوا الموضوع بنحل، فيش اشي بالدنيا مش صعب. ها وانا اقسم بالقران، ها يا ربي يا رب انك تقلبني بسيارة تقطعني تقطيع اذا كان في غلط من ميكس 1%. خلص بعرف شو اللي صار يا اخي، ما بعرف شو اللي صار، والله ما بعرف شو اللي صار. بس هذا هو البث اللي بفتح لكم اياه اوضح لكم اياه، والله يهدي البال وترجع زي ما بيقولوها، هد البال وهد النفوس. انتوا كونوا محضر خير، انتوا بعدكم محضر خير. انا اللي عجبني فيكم الناس والله محضر خير، الحمد لله. لا شفت عندي ناس بتفتن ولا شفت عندها ناس بتفتن، بالعكس ناس بدها ايانا نرجع، نرجع بس بطريقتنا احنا، بطريقتي انا بقى، انا وياها بنرجع بطريقتنا بس خلص. شكرا لكم. هذا هو اللي رح يطلع لكم اياه. مشكلتي بتضل ببيتي، لا تستنى مني اطلع اقول لك شو القصة، ولا تستنى من ضحى تطلع تقول لك شو القصة. وفي كمان شغله للناس اللي بينزلوا بوستات وللناس اللي بحطوا صورنا اخر شيء بالسناب، وحياة القرآن الشريف إذا بشوف صورة على السناب بآخر الليل لما تيجي تحطي راسك وتنامي أنت، هيني قلت لك والله مين ما تكوني، إذا بشوف صورتي بآخر السناب عندك وحياة القرآن وهاي النعمة يا رب تحرمني منها، إذا حقي ما بجيبه منك بالقانون. تمام؟ الفيسبوك إذا بشوف post صورة فيديو مفبرك غلط، حقي بجيبه بالقانون. تمام؟ اتفقنا؟ وبس، لا تتركها امان، مش مستحيل يا اخوان، مستحيل. باي الناس مش راضية تفهم انه انا انسان. خلص يا اخوان، الناس تبغى اكثر من هيك بس. والله فاهمينك، خلص. يا ريت يا اخوان تكونوا فاهمين الموضوع صح وتحطوه براسكم وتقولوا انه ميكس خلص الزلمة ما بده يطلع شيء اسرار البيت، ما بده وبس خلص. اي زلمة اللي يعني اللي بكتب مقلب، زلمة يا رب يطلع مقلب، زلمة انا بتمنى من الله يطلع مقلب، زلمة يا رب يا رب يا كريم يطلع مقلب. فكر الموضوع سهل انتم يا اخوان تخلوه مقلب، الموضوع مش سهل يا اخوان، والله مو سهل. ايه اتقوا الله يا زلمة، خلص بس. هم بفكروني مبسوط يا زلمة، والله وقسما بالقران وحياه الله اني انكسرت كسره ما بعلم فيها غير الله، كسرت والله في غصة، في اشي هون، بس حتى لو اني زعلان، حتى لو إني مش شرط ابين لك وجعي، مش شرط ابين لك زعلي، مش شرط ابين لك كسرتي، مش شرط ابين لك شيء، بس الله يسمع منكم يكون مقلب، والله يا ريت. خلص الله يعطيكم الف عافية جميعا اخوان، ومن بكره ان شاء الله برجع لستورياتي وبنرجع لشغلنا، بنرجع لبثوثنا، والله يصلح البال. وزي ما ضلوا زي ما انتم، وضلكم يعني ضلكم بين الطرفين كويسين. للناس اللي بعرفها وبتعرفني وبتحبني وبحبها من المشاهير، اللي حاب يسولف بالموضوع خليه يسولف، يكون محضر خير. في ناس سولفت محضر خير، شكرا لهم والله، والله شكرا لهم، وما قصروا والله، بالعكس هم حابين الخير كثير زي ما احنا بنحب لهم الخير. الله يهدي النفوس، وشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تصبحوا على الف خير جميعا.